الدعامة. شو شعورك أنا بحياتك؟ عايدة حبة ساعة الصبح أنت. هلا. Sorry، شاهد خبر عاجل: الشامي يعلق محمداته على ال live المباشر أمام 25 ألف بني آدم، ويقال إنه العلاقات بدأت في التدهور، وأنا راح آخذ خطوة من عندي. انتو صايرين سامين و toxic، ونحن لازم نترك. يلا نحن لازم نترك. أنا صرت ثلاث أربع لايفات عم لكم نحن لازم نترك، بس أنا ولا مرة عم باخذ القرار بجدية ونحن لازم نترك. بنتي رسبت من تحت راسك، الله يسامحك. هيك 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 مزعلين امهاتكم. هيك حلو هذا التعليق هلا يتوجه لي: بنتي رسبت بسببك. حسبي الله فيكم، حسبي الله فيكم. أنا قد إيه نصحتكم تدرسوا تهتموا بدراستكم. فات عليهم شوية بعدين زي زمان ما بهدلتكم. طيب خطيبي بلكني وسبب. تستاهلي تستاهلي. طب تعالوا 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 نتفق، قد بحبكم أنا بشرفكم. شي مرة خلفت بوعد معكم؟ شاهد الشامي. هلا أنا صاير غليظ، صار لي 3 4 شهور ما فتحت live. تفتح live تبهدلوني. من الحب ما بهدل حبي، مش ما قتل. ماشي الشارع غيرتك. اي والله طلعني دقني على الشارع. انه شامي كيف طولة دقنك؟ شعرت. شامي كيف طولة دقنك؟ طلعت الأول بقوائم بيلبورد أرابيا. Easy. فرجينا ال view. شو بدك تصير فيه؟ خذ رقمي، والله بعطيك رقمي، ما عندي مشكلة. خالطة منيحة بتجنن. هلا كنت عم تحضر ال live. حجة تتذكر وقت ما كان عندك دين؟ دفع على هذيك الأيام. طب شو رأيكم غنية وين حبيتوها؟ لأنه جاي دوالي. أنا ورد بس ورد نرجس، كلي برد بس صعب أرجف. دخيل أدانك، ليه أداني حجي؟ حجي ليه أداني؟ ليه التنمر؟ أنا أذيتك بشي؟ أنا بحياتي أذيتك بشي؟ أطلع أورجيكم عن تور. تعالوا أورجيكم عن تور. عن تور الكلب قاعد على السما. بينوا شعراتي انه ملخبطين. هلا بينوا على الضوء. عمارو يقبرني ربك. عنتور سلم على 25,000 بني آدم. عنتور، عنتور الكلب قاعد على السماعة. عنتور الكلب، عنتور، عنتور عض. إذا أنت زلمة بتعض، مشكلتك مش زلمة أساسا. ماشي يا شوية عنتور، دي باقى حالك، راجعلك أنا. اصحك يا اصبعك منيح، ما بغني من اصبعي. في دا عنتور اصابعي كلهم. لكن إن شاء الله بتأمرني لبنان وأهلها وجمهورها ولهجتهم وأكلاتهم. أنا كثير بحب لبنان يا جماعة. أنا بطلع من لبنان أسبوع برجع ركض. في سر بهالبلد غريب معلقني فيها. مش عم يقدر نمرة رجلك، مصرة تصير رفيقتي. انت وين هسه؟ بالدار اخوي، بالدار، ما بطلع من الدار، خزان حزان. إجمالا هو أحلى بلد أكيد. Miss you, miss you too. لسه في لمعة حزن بعيونك صراحة. كتير حزين أنا. عم شوف اللي عم يكتبوا عني على الفيسبوك كل يوم بصير حزين. ما بقى بقدر نام الليل. بقوم تاني يوم الصبح بلاقي حالي بقوائم بيلبورد راديو الأول. يمشي الحال. برجع بشوف بوستات الفيسبوك بصير حزين. حياتي صعبة. عالسويد اللي عزمك على منسف مالك كفو. حمادات بخلاء. بسمع من.